صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. شو كي تكبطنا البارد، صافي برد الحال، كلشي مكبط. اليوم مشيت للبنكة، خلصت واحد ال boleta كان عليا نخلصها تاع الضو. هو اليوم بنتي معايا، قولي السلام. واخا نهار تاع المدرسة بقات في الدار حقاش مريضه. ايوا عطاتنا الطبيبة الدواء. الساعة هذا جوج pharmacienات ما لقاش الدواء. واحد السبراي الحلق ديالها وواحد ال sirop على حسب الكحبه، حقاش من نهار الجمعة وهي مريضه، لان كان الاضراب تاع الطوبيسات. ايوا بقينا تنتسناو في ال placa تاع الطوبيس ساعه، صافي هو يضربها تما البرد، شربها البرد مزيان، واخا كانت لابسه، ولكن كان واحد البرد، كان هذاك الندى، عرفتي، تيدخل العظام. صافي والله الا من الجمعة مسكينه وهي مريضه. واليوم مشات ديتها للمدرسة وعيطوا ليا وقالوا لي اجي ديها، تقيات. والله الا مشيت على سعدي ووعدي ومشيت ثاني رجعت جبتها للدار. عاشو مسكينه وجهها، عرفتي، راه عرفتي قالت لي راه تقيات مع خمسة المرات، يعني جات الانفلونزا فيها التقيه وفيها. ودابا خديت ليه هذا غير تاع هذا تاع la gola على حسب القرجوطه. ايوا الاخر داك السبري تا على حسب القرجوطه. خاص قالت لي ال pharmacienne ورا 4 غادي يكون، وال sirop قالت لي حتى الصباح. والله الا هذه الثاني pharmacienne، يعني عندهم هذا المشكل هذا، خصوصا فهاد الوقيته الناس مرات بزاف، الدواء تيكون عندهم قليل. ايوا قلت هذه اللي حدايا، مشيت عندها قالك ما كاين، جيت عند هذا. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غنمشيو للدار ثاني مع 4، خاصني نجي نرجع ثاني حتى لهنايا باش ناخذ له بعدا واخا spray وال sirop حتى الغدا ان شاء الله عاد تبداه. ايوا هادشي اللي كاين. حقاش هاد البرد تيجي صعيب، والمشكل نجلسو في الدار تيضيعوا ليهم الدروس، الفروض، الله القسم. ايوا هذا مكان. دابا نمشيو للدار باش يلاه ترتاح. خدات بعدا كراميل، بعدا دير لها حلقة فيه vitamine C. ايوا هذا مكان. في العشية ان شاء الله. والله الا عييت، خفت نهج مع سير واش يسير واش، وحق الله حتى الواحد تيعيا. يلا مشى للدار تاني كيما يتقضى ونرجع تاني باش ناخذ لها داك السبراي. ايوا واش غندير؟ ايوا هذا ما كاين. دابا غادي نحنيو للدار. عرفتي الدنيا تصفى، كلشي الناس خدامه، كلشي الدنيا خاويه، مع حتى البرد برد ما تيشجعش الناس يخرجوا بزاف، تيخافوا الناس يمرضوا ويضربوا من البرد، داكشي علاش. ايوا دابا حنا غادي للدار. جابت لبنتي الدواء، ايوا ودارتو، الحمد لله ولات مزيان. جبتها من المدرسه، دابا جيت باش ناخذها. ربي شوف على جو كي داير، شوف على الشميشه، الله يا ربي على جو شحال زوين. واخا البرد اليوم راه 0، شو كي مكبطانه بحال في الاسكا، ولكن الحمد لله فاش يكون هاد الشميشه، شو الخضوريه ما شاء الله. تنتمنى المغرب تا هو ان شاء الله تصب فيه الشتاء وربي يرحمنا، يعني طيح الشتيوه. غير واحد يحضر راسو مع هذا البرد، حقاش بنتي ضربه البرد. المهم الحمد لله كما قلت لكم، فاش كنت مشيت سميتو جبت لها الدواء، دارت ال sirop، دارت داك السبراي تاع القرجوطه بعدا، الحمد لله دابا احسن، واخا باقا شوية سميتو، ولكن المهم احسن من الاول، يعني احسن. واحد يرد مع حقاش يبرد الحال، صافي دغيا الواحد صافي دغيا يقدر يضرب البرد. كما قلت لكم داك النهار اللي كان الاضراب، صافي هي مرضات، واخا كنت انا شوية درت، ولكن الحمد لله تناكل الليمون هو اللي عاوني شويه، حقاش يكون واحد مريض، يعني خصوصا الدراري الصغار، يعني ضروري واحد يتعادى. تنكونوا حنا خصوصا الام هي الشخص الوحيد اللي تكون ديما قريب لولادو، يعني الدواء تتقرب لهم بزاف، ولكن الحمد لله دابا احسن شويه. ايوا دابا انا جالسة هنا تنتشمش، والله الا عاطيه ظهر الشمس، بعد دير نقص ال vitamine D، تنقول هذه فرصة باش نجلس ونتشمش وندير كيباتي تا هما في الشميشه. والله نجي انا الاولى انا نوريكم الدنيا تتصفر. هانتوما شوفوا الدنيا تتصفر، والو ديما انا الاولى هي اللي تنجي، ما حتى رجيلاتي هي في الشمس باش نتشمش ركابيه. واش غيدير واحد؟ فاش غيدير واحد ما عندوش البديل. واخا تنجلس بعدا ملي كاينه الشميشه، بعد المرات تكون الشتا هو المشكل، تنصيب كاع فين نضرك، تنمشي لديك البلاصة اللي هي بلاصة البشكليطات وتنجلس. يعني ما عنديش البلاصة هنايا، فيا الشتا فيا كلشي تما. بعدا مدرك تنوقف انا، بعدا تلقى فين نجلس تما تنبقى واقفه. ولكن الحمد لله على اياتي حال، واحد يطلب على الصحه، الصحة هي كلشي، والله قسم هي الفضل، هي راس المال، هي كلشي. ايوا واش غيدير بنادم؟ قال واحد صحيحته باش ينوض، باش يخرج، باش يدخل، باش يجري، باش يعني يقابل وليداتو، باش يطيب، باش يعني الحمد لله، الحمد لله. الواحد الصحة هي كلشي، هي الفضل، هي راس المال. ايوا واخا اليوم صبحت يديا ضاراني، الشكوى الله، عرفتي كتفي كلشي ضارني من هنا كلشي، مع الشكاره ثقيلة بزاف. ايوا راه اكثر من 10 كيلو تنبقى هازه، ونفس ال position، نفس الكتف، عرفتي يدي كلها ضاراني من فوق ليا من هنا. ولكن اش غندير؟ ما واحد كما تنقول ما كاينش البديل. الحمد لله على اي حال. تقولي اللهم يعني في انا ولا في الولاد، يعني مع بنتي مسكينه قليوله ما عندها الصحه، ما تقد على شكاره لا والو، ثقيلة الشكاره. يعني حنا الكبار وتتحسب بالضران، حقاش déjà انا عندي المشكل تاع vitamine D، déjà عندي العظام ماشي دغيا دغيا تيضروني، دغيا اي حاجة تضرني فيهم. دابا الا شقيت بيديا ولا شي حاجه، شوفهم ها انتو كتتنفخ كتتنفخ، اي شقيه درت شو تولي ليا منفوخه. ايه واش غيدير واحد؟ الحمد لله على اياتي حال. الواحد اش غيدير؟ الصبر، الصبر هو كلشي في هاد الدنيا. واحد ما عندوش البديل يصبر، خصوصا حنا الناس اللي في اوروبا ما كاينش حتى العوين. بعدا في المغرب تتكون شي مساعده، انت تتنفعي هي تتنفع. هنا لينا الله سبحانه وتعالى، يعني ما كاينش كيفاش الواحد يدير، يعني كلشي منك، كعيتي كصحيتي كلشي منك، كلشي فيك، يعني ما كاينش بنادم البديل. اش غنديروا؟ هذا هو حالنا والحمد لله، الحمد لله على اي حال. الواحد يحمد الله على اي حال، كما تنقولوا حسن من شي وكرف من شي. ايوا هادشي اللي غيدير الواحد. الله يسر الامور للجميع، ونتمنى من الله ربي يسهل عليا شي خديمه. دعاو معايا، دعاو معايا عافاكم، ربي يسر لي في شي خديمه انا ونخدم. ايوا هذا ما كان، تنتمنى من الله ما نكونش ثقيل على قلبكم. ما تنساونيش باللايكات ديالكم وتدعموني، تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. خليت لكم الراحة مع هذا الجو الزوين وهاد الشميشه. يلا مع السلامه.